صباح الخير أيها الأصدقاء، معنا درس جديد ومعلومة جديدة. كيف نستطيع إرسال رسائل بالبريد الإلكتروني؟ لنفترض لدينا هذا الجدول الذي يحتوي في العمود A على عناوين أو إيميلات الأصدقاء، ونحن نطلب أن ترسل رسالة لكل صديق بالعنوان المعين أو بالموضوع المعين وبالنص المعين. هذه البرمجة نلاحظ الشكل يصل أنه مباشرة يسجل عنوان الصديق، ويسجل من سوف تصله الرسالة أيضا، والعنوان موجود بالسبجكت، ويوجد أيضا النص الموجود الذي تم تصميمه. كل هذه البيانات تسجل مباشرة أوتوماتيكيا عن طريق هذه الأسطر البرمجية. نلاحظ أنها تتخاطب، هذه الأسطر البرمجية تتخاطب مع الكائن Outlook Application الموجود ضمن الويندوز. فإذا نحن الآن سوف نتخاطب مع هذا الكائن ونطلب منه أن يجهز متغير، والمتغير الثاني له حلقة. هذه الحلقة تجول من السطر 2 إلى السطر 6 لكي تأخذ جميع العناوين. وبهذه الحالة نستدعي المتغير إيميل الذي تم تصميمه لكي يأخذ الاحتمال الأول، والآن يجهز ما هي العناوين، ما هو النص، ما هو الإيميل، ما هو الCC الذي سوف الBCC والCC الذي سوف يرسل له، وما هو السبجكت. نلاحظ هذه البيانات كلها تكون جاهزة. والآن نأخذ بيانات من الجدول. نلاحظ نقول اذهب إلى الجدول وأخذ من العمود الثاني والسطر الثاني ما تم تسجيله، وأعطي مسافة وإنتر. SHR 10 يعني أننا ضغطنا إنتر إلى الأسفل. فإذا هنا سجل جيم، هنا سجل رسالة من صديق. نلاحظ هذه البيانات انتهت، ثم نعطي أمر أننا على هذا الامتداد نطلب أن ترسل إيميل سند، يكون الموضوع انتهى وتم إرسال الرسالة الأولى. Next إنها ترسل الرسالة الثانية. الآن سوف نذهب إلى البرنامج ونلاحظ البرمجة الموجودة فيه. إذا طلبنا الخطوات الآن سوف نتعامل مع الخطوات. لاحظ أنه تم إنشاء، يجهز أنه يستعرض. هنا تم ظهور الواجهة الخاصة بالإيميل، والآن سوف تسجل البيانات. تمام. نلاحظ أخذت الخانة الأولى، الخانة الثانية، سجل الموضوع. هنا النص الذي تحدثنا إليه، لاحظ أنه تم تسجيل، وبالنهاية يطلب إرسال الإيميل. تمام. المشكلة أننا لا نتصل بالإنترنت حاليا، لكن البرنامج شغال. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد بأمان الله.